رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك. لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. بالغداة والعشي يريدون وجهه. بالغداة والعشي يريدون وجهه. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. زينة الحياة الدنيا. زينة الحياة الدنيا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. واتبع هواه وكان أمره فرطا. واتبع هواه وكان أمره فرطا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم. وقل الحق من ربكم. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. فمن إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم. أحاط بهم سرادقها. وإن يستغيثوا
كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا بئس الشراب وساءت مرتفقا بئس الشراب وساءت مرتفقا بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق ويلبسون ثيابا خضرا من سندس ويلبسون ثيابا خضرا من ثيابا خضرا ثيابا خضرا ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا फिर से
وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما
फिर से पढ़ें। فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا. फिर से पढ़ें। فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا. ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها. فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية. فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها. ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله. وما كان منتصرا. وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق. هنالك الولاية لله الحق. هنالك الولاية لله الحق. هنالك الولاية لله الحق. لله الحق. لله الحق. هو
خير ثوابا وخير عقبا. هو خير ثوابا وخير عقبا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.